ويبقى معنا الزميل مصطفى عاشور موفد الجزيرة مباشر مصر إلى الخرطوم. أهلا بك مصطفى. ما الذي جرى حتى الآن؟ هل بدأت الجلسة بالفعل؟ نعم توفيق، بدأت الجلسة في تمام الساعة 10 صباحا. لجنة الخبراء بين البلدان الثلاثة، السودان تدير الجلسة وتحاول أن تقرب بين وجهتي النظر، ولكن ما حدث هو خرج الخبراء من هذه اللجنة وهناك انفعال باد على كل من باد على الوفد المصري تحديدا. الوفد الأثيوبي خرج مع بعضه البعض، بينما الوفد المصري كان هناك قلق واضح وانفعال، واتجهوا إلى مكان يتناقشوا فيه. ما علمناه وتأكد لنا أن المفاوضات بين الوفدين وصلت إلى طريق مسدود رغم محاولات الوفد السوداني التقريب بسبب تمسك كل طرف بموقفه. الجانب الأثيوبي طلب مقترحات من الوفود واكتشف أن المقترحات هي نفس المقترحات القديمة. الوفد المصري يطالب بأن تكون هناك لجنة استشارية دولية من خبراء أجانب تتابع اللجنة الوطنية من البلدان الثلاثة التي ستنفذ توصيات اللجنة الثلاثية، لجنة الخبراء التي أو تقرير لجنة الخبراء. طيب يعني مصطفى، هل المشكلة الآن في الوصول إلى آليات لتنفيذ التوصيات التي خرجت عن اللجنة، لجنة الخبراء في مايو الماضي، أم أن المشكلة في هذه التوصيات أصلا؟ لا، هي المشكلة في هذه الآلية. الأثيوبيون يرفضون أي وجود للخبراء الأجانب ويقولون أن المصريون لم يقدموا جديدا في هذه التوصيات، بينما المصريون يقولون أيضا أن الأثيوبيون يرفضون وجود خبراء أجانب. الحديث حول بناء الثقة، المصريون تحدثوا عن بناء الثقة، الأثيوبيون ردوا عليهم بأنه نحن تتحدثون عن بناء الثقة بالرغم من أننا كنا فتحنا الأبواب وفتحنا الملفات كلها بالنسبة لكم، واطلعتم على التوصيات واطلعتم على كل شيء. أعتقد أن هذه الخلافات يعني خلافات عميقة في تنفيذ في تحديد الآليات. يعني نحن ابتعدنا عن السد الذي هو أساسا بالمناسبة توفيق تم بناء المرحلة الأولى منه وجاري بناء المرحلة الثانية، ونحن الآن نتحدث حول يعني الخلافات حول تحديد آلية لتنفيذ توصيات لجنة الخبراء. أعتقد أنه هناك إشكالية كبيرة جدا. تم استدعاء الوزراء في اجتماع وزاري الآن، الوزراء الثلاثة، وأعتقد أنه يعني ننتظر. إذا مصطفى، يعني مزيد من المفاوضات، يعني مزيد من الوقت لأثيوبيا ومن ثم بناء السد، لأنك قلت أن المرحلة الأولى قد تم الانتهاء منها. السؤال مصطفى الآن، ما الذي من المقرر أن يتم خلال هذا اليوم الأخير من هذا الاجتماع؟ يعني توفيق الوزراء الثلاثة تم استدعائهم للجنة الوزارية الآن، هم في اجتماع، وأعتقد أنه هناك خلافات عميقة. البعض يتحدث بتفاؤل ورغم جهد كبير من الجانب السوداني الذي يعتبر يعني يتحمل الكثير جدا من الجهد لتقريب وجهات النظر، لكن يبدو أن الخلافات توفيق العميقة النتيجة من حكم 30 عاما من حكم مبارك لها قد يعني ألقت بظلالها على كل ما يحدث الآن فيما يخص سد النهضة. شكرا.